ولا تكوننا بها من جميع أنواع الآفات وتقضي علينا جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رضي الله عنا محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله وعزه في عدد كل معلوم لك. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا لا تقوموا إلى تتلون معاقي تلسون نشير وكتشير وكتنشير وكتعنشير يأكلون بكرنا فوقي يلتم كناون بوجمان زمن نيك أعمالنا قبليكي يلتم كناون معاقي يلتم كناون بوجمان زمن دعاء نقبليكي يلتم كناون معاقي يلتم كناون بوجمان زمن نيك أعمال قبلنا كي يلتم كناون معاقي يلا هر سنة شرور فتو يا الله من هر قسم شرور فتو نبأ عمل جو ساتي يلا خير وعافية معاملة راسه وكي يلا زمن قدرنا كم دنيا में न दे अल्लाह हम करुणा दुनिया में न वास्ते आखिरत में